اسمع، قالوا ناس زمان: لا تعجبك صفوة الماء، راه ما يرحمش كي تفيض ويدانو، وما تديرش لامان في كلب يظل مدلي لسانه، اليوم يدلل قدامك وغدوة يغرس فيك نيبانو، ولا تغرك هدرة واحد يرطب لك بحلاوة لسانه، شحال من مولانية اتلعبت له مع اخوانه. يا حسرة على الناس اللي راحتوا كانوا كلامهم معاني، كل حديث يعطوا له ميزانه. اللي نظلك من بلاصة نظلو من 10، واللي جاك بصباط وروح ليه بالحفا. اللي يدير روحه عظمة تاكلو الكلاب، واللي يدير روحه حمار يركبوه الناس. اللي ليك ليك واللي خاطيك خاطيك، وإذا ضاقت بيك ما تمد يديك. أخدم واصبر وربي اللي يعطيك، وقول يا ربي توكلت عليك. ويا مشغول بهم الناس همك لمن خليته، يدور يدور عليك الزمان يا نكار خيري، وتعرف قيمتي كي تعاشر غيري. اللي عاشر الخيار يكسب وينال، ويهز حمله إذا مال، واللي عاشر الانذال يخسر المكسب وراس المال. الله يهدينا.